السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها المسلمون الكرام، قبل أيام كثيرة جدا وكان في قرية رجل مشهور جدا، وكان اسم هذا الرجل آزر، وكان آزر يبيع الأصنام، وكان الناس يسجدون لهذه الأصنام، وكان آزر ولد رشيد جدا، وكان اسم هذا الولد إبراهيم، وكان إبراهيم الناس يسجدون الأصنام، وجاء وقال الأصنام ألا تتكلمون ألا تسمعون، وسكتت الأصنام وما نطقت، وضرب إبراهيم الأصنام وأخذ الفأس، وطرق إبراهيم الصنم الأكبر وعلق الفأس في عنقه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. الحمد لله على هذه يا तारीफ अल्लाह ताला इनको मज़ीद सलाहियत और इनके इल्म उम्र में बरकत अता फरमाए। और मैं आप से मदद करता हूँ कि आप बच्चों की हौसला अफजाई फरमाएं।